قفا في الحياة. اوبا. ايه ده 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 اللي انت عماله تنزليه ده يا وحشه يا مقرفه ايه؟ طب انت عماله تنزليه، طب ليه بقى؟ كل ده من قفا؟ خدتيه هتقعدي؟ بس عايزه اقول لكم ان في مفاجاه كده، ايه يعني في نص الفيديو كده هتعرفوا القفا ده عمل فيها ايه. كلكم هتتفاجئوا وهتتمنوا ان انتوا تاخدوا نفس القفا ده. يعني في ناس معينه هتتمنى ان هي تاخد القفا ده كده، ايه، علشان توصل للي البنوته دي هتوصل له. فانا مش هحرق الفيديو من اوله كده، ادينا بنتفرج ونشوف القفا ده هتكون اخرته ايه وبيعمل ايه. بعيد عن العفانه اللي بتحصل والقرف ده، انا مش عايزه ابص على الفيديو، انا بكلمكم انتوا. شفتوا؟ اهي خست. شفتوا انتوا القفا ده عمل فيها ايه؟ القفا ده ظبط لها جسمها. يا عيني يا عيني البت مبسوطه. كل دي بقى حاجات كانت ايه في جسمها كده، اللي هو ايه، خلاص نزلتها نزلتها. يا عيني على الانبساط، يا عيني. نفسكم انتوا في القفا ده مش كده؟ ناس كتير نفسها في القفا ده. بنت مبسوطة، ايه، منكشحة انكشاح ما انكشحوش المنكشحين. اه شايفين البت العسل دي؟ هتروح له بقى ايه، بالله عليك اديني نفس القفا، اديني قفا بسرعة والنبي، اديني، اديني بالله عليك ما تحرمني. اضربني بالقفا، مستني ايه؟ اضربني، انا بقولك اضربني، اضربني بالقفا. مالك واقف زي الصنم ليه؟ ضربها، اخلص بقى، ضربني بقى يا عم انت، اديني بالقفا. جت عليا يعني؟ جت على قرمط يعني؟ اهو اداها بالقفا. يا عيني، ايدك فيها ايه؟ يلا، ايدك فيها ايه؟ سحر؟ ايدك فيها ايه بس عشان ماشي كده تخسس الناس كده بالطريقه دي؟ بس قولي ايدك فيها ايه؟ طب ما نفعتش نفسك ليه؟ باب النجار مخلع. اه، راحت كده وفي الاخر ايه؟ هو باب النجار بيبقى مخلع، نفيد الناس وما نعرفش نفيد الناس، ونقوم مش عارفين نفيد نفسنا. هو ده الطبيعي مع كل الناس والله العظيم. بس يلا ما علينا. يعني انتي هتقعدي تنزلي لنا حاجات كتير بقى، خلاصي بقى عشان ايه؟ الواحد معدته قلبت صح. مش عارفة يعني، هي نفسي اعرف هو ايه اللي انتوا بتنزلوه ده؟ دي نشارة دي ولا ايه دي؟ يعني مش فاهمة، والله ما فاهمة انتوا بتعملوا ايه. انا رايح فين؟ انا راجع تاني. انت هتهرب ايه؟ عايز تخس انت كمان؟ عايز؟ لا وهو واقف واقفة. ايه ده؟ ايه مبسوطة يا اختي؟ مبسوطة؟ مبسوطة كده؟ مبسوطة يعني؟ يا عيني عليكم، عرفتوني. بيستي يا بنت بيستي. طب انتوا بتاخدوا حاجاتكوا ليه؟ يعني انتوا اللي بتاخدوا الحاجات اللي انتوا دي ليه بقى؟ بتاخدوها تهببوا بيها ايه؟ بتعملوا ايه يعني؟ مش فاهمة. شايفين البنات مبسوطين ازاي؟ حقق احلام البنات، احلام البنتة. فرح يا اختي وخش ارتاحي حتى انت. وانتوا ايه كلكم عايزين كده تنزلوا كده حاجات كده غريبة كده؟ ايه ده الفيديو الغريب ده؟ يو، انا ايه اللي جابني هنا؟ انا ايه اللي خلاني اجيب الفيديو ده؟ انا اسفه يا جماعه، سامحوني بجد سامحوني. انا عايزه اقول لكم ان انا واحده من الناس اقل حاجه بتقرفها. يعني انا اصلا بتقرف بسرعه قوي قوي. يعني اقل حاجه كده معدتي بتقلب بجد. سامحوني بجد على بشاعة المنظر. بس قلنا نغير يعني، ونجيب فيديوهات كده غريبة، وعمو غريب واقف وقفة غريبة، وناس غريبة، وحكاية غريبة، وحكايات غريبة. فسامحوني ما تزعلوش مني والله والله. لا بقى حرام كفاية. انا اتقرفت.